انت كنتي حاضره نهار الفطور؟ نهار الفطور. بربي تنسألك، فما دلاع ولا ما فماش دلاع؟ فماش. باهي. فما فاجل؟ فماش. احكي لي شنو فطرتوا بالضبط. شنو فطرنا بالضبط؟ فطرنا كسكسي. هذه راهي شهادة قدام ربي هاي. قدام فطرنا كسكسي بالعصبان والفيجل هذا ما ثماش، ما نعرفوش. الدلاع ما ناكلوش، ما نشوفوش خلاص. فطرنا كسكسي بالعصبان وجازوز وسلطة خضراء، فلفل وبصل. فطرتوا جازوز، هذا موجود جازوز. اي جازوز تكون. باهي. ما نقولوش، لا ما نقولوش شنو بالضبط. اي. وكا هو احنا نصلي عبيه وافراد العائلة 9 من الناس. 9 من الناس، معناتها ما معونة، ما عندناش حتى معون، معناها هز الواحد معونة نظيف زودينا معها نظيف. واحنا فطرنا احنا مصلى عن بيت 9 في افراد العائلة. باهي. 9 من الناس. 9 من الناس. اللي توفوا شكون بالضبط خالتي عيده؟ أه؟ اللي توفوا شكون؟ اللي توفى اللي هو نسيبي، مش نسيبي، هذاك بابا، هذاك خويا. واللي هو ولد خويا مازالت يقول لك نورت عيوننا ذاك. اي. توفوا زوز من الناس، قداش اعمارهم؟ ولد خويا عمره 35. اي، ونسيبك؟ ونسيبي عمره في 50. باهي. والبقية شنو حالتهم؟ خلينا نشوفوا حالتهم شنو. البقية اختنا اللي هي عيلة المرحوم مبروك مشي. لاباس أنا في تونس. عندها تحاليل ما نعرفوش عليها. حالتها مستقرة تو يعني. حالتها مستقرة، وليداتها اللي هما زوز بنويت ولاد. قداش عبارهم؟ الوليد عمره 16 سنة. والبنية 11 سنة. 13 سنة. باهي. ولاباس الحمد لله، ما مشوا اليوم يطلعوا عليهم، حالتهم مستقرة. مستقرة، باهي. مستقرة الحمد لله يا ربي. تو انت يعني فطرت معاهم وما جرالك حتى شيء، شنو الحاجة اللي ما كليتهاش؟ انا مرضت. انت مرضت زاده؟ مرضت وما ما تعبتش كيف. ما تعبتش انا، العصبان ما كليتش منه. انت ما كليتش العصبان؟ العصبان ما ناكلوش في حياتي. باهي. يعني الموضوع في العصبان هو تو. ما نعرفش انا خير مرضت اما ما تعبتش كيفهم هم، معناتها ما وصلتش حياتي. يعني نجم نقولوا انه اكثر شيء في العصبان هكا شيء ولا؟ في العصبان. باهي واضح. والعصبان وقت اللي حضرنيه حضرات اختي اللي هي عيلة المرحوم ابو كلشي. نضيف السباله، هي قسميه السباله. ما عندناش لا بدون هز دواء، لا عندنا فيجل، لا عندنا دلاع، لا عندنا حتى شيء. لا، معون نظيف. ومعنا جياب هذيك نتاع المطر نظيفة، عندنا يجي 15 سنة نشربوا فيها. والسبالة ها هي كيف كيف، ما عندناش لا بدون هز دوايات، لا عندنا سطول هز، لا عندنا حتى شيء. دواء أصل ما نعملوا به شيء، لأن ما عندناش سقو، ما عندناش سوين. وإحنا ما نعرفش الحادثة هذه منين جتنا. وموضوع هذا ممكن تكون غسلت يعني الدوارة في سطل، كان سطل مداوي شوي. لا، غسلت في عندنا معون نتاع inox. مخبي نضيف، ما غسلناش لا في سطل لا في حتى شيء. فما سطل كان مداوي، هي تداوي فيه معناتها. لا. لا، لا. هذه غلطة لا. يعني. لا. باهي. سطل عندنا طناقة عندها عامين يقضوا بها، معناها طناقة نتاع دهن، ماهيش نتاع الطناقة ما تهزش دواء، تهز الدهن. الطناقة هذه فيها ياخذوا فيها الدهن. وكي فرغت غسلتها هذه اللي هي عيلة المرحومة أختنا السيدة مشي، مبروك مشي، غسلتها وبدت معناها تحرك بها، تقضي بها، يشربوا منها. ما عندناش لا دويات، لا عندنا فيجل، لا كلينا الدلاع هذا تو ما خشنيش، تو ما شرينيش. الفيجل هذا ما نعرفوش خلاص، ما نسمعوش بيه. وهذاك هو الحادثة ولد عمي ما ندروش عليها أصل منين جتنا. توا نحن عندنا ثقة معناتها في الهياكل المختصة والسلطات، إن شاء الله، إن شاء الله. الهيئة إن شاء الله يا السلامة رب. الصحية.